ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد. اليوم جيت نقدم لكم هذه البسبوسة المحشية بالقشطة اللي كتجي رائعة جدا جدا. كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا خبر. ودابا يلا معايا باش نوجدوها ان شاء الله. ودابا غادي نمشيو للمقادير ديالنا، لان هنايا 200 غرام ديال اليوغورت طبيعي، كوب ديال سميد رقيق ولا متوسط، عندي نص كوب ديال السكر، عندي خمارة 10 غرام، وعندي الفانيليا السكر يعني الشوكر عندي هنايا 5 غرام، ونص كوب جوز الهند ولا الكوب، نص كوب ديال الزيت، قبصة ملح، 2 بيضات. ودابا غادي نبداو نوجدو البسبوسه ديالنا. صافي جبت هذا البول هذا اللي غادي ندير فيه الياغورت ديالنا. غادي نضيف السكر، خماره، اسمحوا لي السكر الفاني او تا هو فاني باودر، خماره غادي نضيف حتى الاخر، عفوا غادي نضيف الزيت، قبيصه ديال الملحه ديالنا. دابا غادي نبدا نضيف البيض، البيضه الاولى، البيضه الثانيه، ودابا غادي نبداو نحركو هادشي مزيان، تيدخل مزيان في بعضياتو مع العناصر كلها. صافي بعد ما حركنا مزيان غادي نديرو السميد ديالنا، غادي نضيفو الكوك، غادي نزيدو الخماره، ساهله ولذيذه دغيا كتوجد. صافي دابا قسمت الخليط ديالي على 2 نصفين. جبت المول ديالي اللي غادي ندخلو الفران، يكون كيتفتح من الاحسن ولا اللي كيطلع الفوق. غادي نديرو النصف الاول في المول ديالنا، نجيب واحد السباطوله احسن. صافي دابا غادي نحشيوها في الفران واحد 10-15 دقيقه، 180 درجه. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا القشطه ديالنا. عندي هنا نصف لتر ديال الحليب، عندي 2 ملاعق ولا 2 ملاعق ديال السكر، عندي هنايا النشا 3 المعالق، غادي نحركو وغادي نديروه على النار تيبدا يغلي شويه، وغادي نضيفو له انا عندي هنايا 2 ديال كيري و3 د لافاش كيري،
من الاحسن ديروا 5 ديال الكيري. انا توفرت لي اليوم غير 2 كيريس و3 ديال لاباش كيري، يعني هاد 2 اللي لقيت كيريس نتوما ديروا الى توفر عندكم كلهم كيري، يعني 5 ديال القطع كيري ديروه. الا ما كانش يديروا لاباش كيري ماشي مشكل، عاود لاباش كيري ديروا 5 الا كان عندكم على لاباش كيري. والقشطه انا ما توفرت لي شي، غادي ندير هذا الجبن الكريمي، عندي 200 غرام. نتوما الا توفرت عندكم القشطه ديروا القشطه وصافي. دابا غادي نديروها على النار ونرجع معكم. صافي دابا الحليب ديالنا بالنشا 3 ديال الملاعق 4 سمحوا لي عفوا 4 ديال الملاعق النشا اللي درنا. دابا غادي نضيفوا الجبنه مع التحريك دائما. دابا غادي نضيفوا الجبن الابيض اللي قلت لكم تقدروا تستبدلوه بالقشطه مع التحريك. كتحركوا ما توقفوش. مزيان يعني حتى كيرجع بحال هكذا كريمي. والجبن يعني درت له 150 غرام، قول 150 غرام ديال الجبن، شيت شويه منه، هذه كتجي فيها 200. وصافي ها هي القشده ديالنا وجدات. شفتوا كيفاش كتجي؟ صافي ها هو النصف الاول طاب، خرجناه من الفران ودابا غادي نضيفو عليه الكريم ديالنا. صافي غادي نخليوها غير تيعقد شويه يبرد وغادي نضيفو النصف الاخر. صافي دابا الجبن ديالنا شويه قصا غير شويه، دابا غادي نضيفو النصف الاخر اللي بقى من السميد ديالنا ولا البسبوسه. صافي غادي نديرو صافي. بعد ما كملنا دابا غادي ندخلوه للفران واحد 10-15 دقيقه حتى يطيب لنا بحال الاول، يعني يتحمر له الوجه ديالو شويه. وصافي غادي نخرجوها باش نديرو له الشرابات ولا القطر بقى معاه. صافي ها هي البسبوسه ديالنا طابت سخونه، بقى سخونه، وغادي نسقيوها بالقطر ولا بارد. هذا اللي درت فيه انا كاس ديال الماء، كاس ديال السكر، وملعقه كبيره ديال عصير الليمون. خاصها تكون البسبوسه ديالنا سخونه نضيفو عليها وهو بارد. غادي يبقى يشرب. صافي من بعد ما سقينا البسبوسه ديالنا وشربت هذاك القطر اللي درنا له، خليناها شويه حراره المطبخ. دابا غادي ندخلوها للثلاجه على الاقل 2 سوايع، جوج سوايع ونص، ساعه حتى تبرد مزيان نبقاو معاه. صافي من بعد ما قازت 2 سوايع خرجتها من الثلاجه. ودابا غادي نزينها انا باللوز. نتوما بغيتو تزينوها بالفستق يعني بيستاش زينوها باش ما بغيتو،
انا فضلت نزينها باللوز، كيعجبني اللوز. صافي من بعد ما زوقت البسبوسه ديالي بالطريقه هذه، ودابا كنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. كنقول لكم شكرا على المتابعه ديالكم، اللي عجا القناه ديالي كنقول له تاو شكرا، مرحبا بكم عندي. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو مع الحباب والاصدقاء ديالكم، وشكرا والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. استودعكم الله.